Coucou les filles, j'espère que vous bien, que vous رايا وتكونوا bien physiquement et moralement. Inch'Allah, نجيب لكم une vidéo تاع les derniers achats تاوعي كي vêtements. فيها c'est-à-dire les robes intérieures بدعيات وكاين pour les tenues extérieures c'est-à-dire ما شريتش هاد لا سيمين هادي depuis mois de juin وانا نشري chaque mois نشري وما بغيتش ندير فيديو قلت فريمون نكون عندي او موا 10 articles ولا باش ندير لكم اون فيديو لو بليز امبورطون. هاد الصوالح كاع شريتهم ماشي غاليين ils sont pas chers. حاجه الاولى وحاجه الزوجه ils sont disponibles. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو لي في وقولوا لي في الكومنتير شنو مصوح لي عجبكم. نبدا ان شاء الله. اي ميم يا دي تروك شفتهم بنتي نقول لكم تاني كيما كتشوفوا لي في كيابي راه حلت اورون لو سونتر كوميرسيال سيدي يحيى اللي جاي كوتي دو لوتيل فوندوم خالد في الياسمين. ياسمين ما باش اسكو ان ولا دو مهم في الياسمين. توت فاصون لو ماغازان يبان من برا ماشي فايته في البولفار هذاك كاتبين كيابي هكا في السونتر كوميرسيال سيدي يحيى. رحت جي في ان تور وشريت بنتي وليا اي بيان سور لي في راكم باغيين نديركم اون ديتاي اون فيديو سبيسيالمون سيتي سونتر كوميرسيال سيدي يحيى et le magasin Kiabi. قولوا لي في الكومنتير نديركم c'est-à-dire est-ce que vous voulez faire une soit تقولوا لي في لا فيديو soit تقولوا في الانستغرام. المهم قولوا لي وندير لكم فيديو نبدا لكم نوري لكم واش شريت من كيابي. pour ma fille les filles شريت لها un lot تاع 4 كيلوت هيا لا فوا 4 لا جديت لها 4 و 5 ans كبرت لها توجور انا نكبر لها وجي بيان في باسكو ديجا لبستهم كما تشوفوا لبستهم لها غسلتهم لها لبستهم وغسلتهم لها غادي نوريهم لكم. فيه 4 فيه 4 والموتيف فيه هو يتعاود مي دو فاصون ديفيرونت c'est-à-dire هنا ها هو الموتيف يجي هكا ومن بعد تقاي بارتو هنا يجي غير هكا بلون بعد تقاي بارتو تاني كاع كيما هكا جاي شابين. هادو كاع لبستهم بنتي وغسلتهم لها داير غسلتهم قبل ما تلبسهم خفت نشاريكم وعاود ملي لبستهم عاود غسلتهم لها سيدير الموتيف اللي تقاي هنا يتبدل لي 4 ابار هذا الموتيف تاعه ديفيرون الاخرين. هذا الموتيف اللي ديفيرون الاخرين. شوفوا هنا هنا ليتيكات انا كاع قطعتها باسكو جايه كبيره بزاف ولا تغبنها صدق كاع طلعتهم منها ليتيكات. لو بري تاعها سي 1000 دينار ماشي بروموسيون لي في 1000 دينار سون با اون بروموسيون 1000 دينار البري تاعهم نورمال. وكاينه عفسه ما تقديش صدق ما تقديش تبدلي لها صدق اون كا يجوها صغار ولا يجوها كبار يا با ديشانج ني رامبورسمون. هادي غير باش نقولها لكم لي في مي سي سيلمون بور صدق لي كولوت الاخرين قال لي تقدي ديري ايشونج باغ كونط لي كولوت قايل لا ما تقديش ديري ايشونج ما تقديش ديري رامبورسمون. نوريكم صدق تاني شريت من عند توجور مع كيابي من توجور من كيابي لي في شريت هاد لو بول شريته باش نخدم بيه. شوفوا كي شباب هنا الديتاي عجبني جاي كولفي شوفوا كي شباب وهنا جاي جور دونتيل هنايا سامبل كاع بلون وفي لي مونش جايين دونتيل هاهما لي مونش تاوعه وثاني في لو دو تاني كاين دونتيل هاهما. شريته طاي اكس ال ولو بري نوريكم ها هو لو بري شتا 2100 دينار. شوفوا هاهي داين الجيري ندير لكم فوكس باش تشوف بالكم هاهي انا الجيري 2100 دينار. هذا هو شريت هذا هذا بو دير ليكات. المهم شريت هذه اي دوك نوريكم دوزيام بول اللي شريته. دوزيام بول اللي شريته سي هذا لو بول جاي بلو نوي. ماما شاش جبتي دودو جبتي لا بوماد باش ندير لك دودو. ديزولي لي في ديزولي باسكو قطعت لا فيديو باسكو بنتي جابت لي لا بوماد اشاك فوا يبيكيها موستيك تجيبي لا بوماد تقولي ماما دودو باسكو لا بروميير فوا من بيكيها الموستيك شريت لها اون بوماد سبيسيال بور نو با غراتي باش ما نقعدش غراتي
الوغ صاي حافظتها ولات اشاك فوا تشوف تكغاتي تجيب لي وحدها لا بوماد تقول ماما دودو. هي اشاك فوا يجوا لها بوبو دودو اي صاي اي حاجه تجيب لي هذيك لا بوماد. المهم لي شي بغيت نقول لكم بلي هاد لو بول شريته 100 دينار، ها هو لو بري تاعه، شريته 100 دينار ماشي بروموسيون باش تشوفوا غايه، ماشي بروموسيون. ندير لكم فوكس ما بغيتش يدير. ها ولا 1000 دينار. موتيف لي فيه سي دي زوازو كيما كنتو تشوفوا، وجاي بلو نوي. وانا شريته دبل اكس ال باسكو ماشي باسكو ما كاش اكس ال، سي كاين اكس ال مي انا جو بريفير نشري دبل اكس ال باسكو باش ما يجينيش مولون. هذا ما كان باش نحس روحي فيه اليز فيك هذا غادي نخدم به، ومين باغي نخدم نكون اليز، ما بغيتش نكون لابسه حاجه مولونط باش نخدم بيان. سينو غادي يكون لبس حاجه مولونط نتقلق ومع السوقه يتو ما نكونش اليز. جو بريفير توجور في الخدمه نلبس حاجه نكون فيها اليز وبيان. باغ كونط حاجه مولونط ما عنديش نلبسها بور سورتي ماشي بروبليم. هذا بور لو بو. دوك نوري لكم لي زوتر تونو كيا بهذا ما شريت. اي شريت ثاني باش نقول لكم شريت ان سوتيان غورج، ما بقاش نوري لكم مي شابين عندهم لانجري مليحه لا بون كاليتي وماشي غاليه. شريته 1200. وي شريته 1200 حاجه مليحه. شريته بور لو بول هذاك لو بلون باسكو جاي ترونسبارون وما بغيتش يبان. بغيت حاجه توجور سيدير لو تريكو بو لو سوتيان غورج بغيتهم كاع بلون باش ما يبانش هكا كولور تحتها. المهم هذا باش نقول لكم ودوك نوريكم لي زوتر اللي شريتهم. هذا اللي فيه سي لو بونطالون، لو سو بونطالون اللي شريته. انا شحال ايتي نشري هاد لي جور تاع لي بونطالون يساعدوني في الخدمه وفي الخرجه، جاي كونفورطابل وجاي باردين. في الصيف ملبس بزاف الجين بس جي ايفيت لو ماكسيموم الجين باسكو الجين يجيني حامي. وشريته من لا باستي اللي فيه شريته 1000 دينار. انايا فيو كو لا ميزون دو مي بارون جايه في سونتر فيل نشري بزاف من لا باستي. شوفوا كي شباب لي فيه جاي فيه لو بلون لو روز بودري اي لو بلو نوي. هذا سي دو بلو مي سي با دو نوار وجاي تاي ستاندار. انا جاني بيان. شريته 1000 دينار كما قلت لكم. ابري كل واحد شحال يبيعه، كاين اللي يبيعه بلوس وكاين اللي يبيعه موان، كاين يبيعوها 80000، كاين يبيعوها 1000 دينار، كاين يبيعوه 1200. انا شريت في لاباسي نشريهم 100 دينار. هذا بور لو بونطالون. نوريكم لي روب اللي شريتهم. لي في نبدا لكم بلا روب تاع بنتي. هذه لا روب تاع بنتي الاولى بدائيه. شوفوا هنا من تحت كي جايه، وشريتها لها في لا كولور كوراي. وشريتها لي في من لا باستي شريتها 800 دينار 80000 وجايه عند لي مونش. هنايا تاني دايرين هنايا باش كيعيطوا لهم هادو. هنايا عند لي مونش وهنا تاني عند لو كول جاي كول في وفيه مان دو فاطمه. شوفوا لي بيير بدا يطيروا باسكو ديجا لبستها وغسلتها لها. وهذا اللاج شريته 4 سيدير كبرت لها بعام. انا توجور نشوف الموديل، الا كان الموديل اللي بالي صغير نردها 5 ولا كان الموديل بلي بيان نديرها 4. المهم انا توجور نكبرها غار ونشيلها لاج تاعها. بتوريكم تاني اللي في هاد لا روب شريتها. انا شاكيتي كيما قلت لكم نشري دي بونطالون هذاك اللي وريته لكم ونشري دي روب هكا اون روب ولا دو مي ما نشريهمش غاليين، نشريهم سبيسيال بور ليتي هذيك لا بيريود تاع الصيف. ني بريفير نشري اون روب تكون هكا خفيفه نقدر نلبسها تو لي جور وتاني اون ميم طون نقدر نروح بها لا بلاج كيما هذه نقدر نروح بها لا بلاج. هي خفيفه شوفوا التيشيرت تاعها كي خفيف بارد وفيها دي موتيف شابين. الموتيف هكا فلور، شوفوا لي فلور جايه هي بيج ماشي بلون. لا كولور هذه سي با دو بلون مي سي دير سي دو بيج وفيها هنايا دي فلور هكا روز كيما تشوفوا. جايه كاع هكا تيسو كاع جاي كيما هكا وجايه لا روب جايه لونغ ما جاياش قصيره جايه حتى تحت. ونوريها لكم نديرها في السنتر ونوريها لكم. وهنا لي مونش تاعها جاي شابين، عجبوني لي مونش تاعها شابين بزاف. هي متلبس تجي بيان. هادو كاع هكا يجيو هكا دايرين صدق هاد الخدمه طابعتها. وهنايا تاني تنعقد وما جاياش مولونط لي في بوكو بلوس بور لي في ما يبغوش قش مولون ما جاياش مولونط. ولا طاي ديت اس ام ولو بري تاعها شريتها 2000 دينار
ب 1000 دينار شريتها من عند ماغازان في الياسمين. دوك نوريها لكم كي تجي. وبيان سور لي في تابعوني في الانستغرام وتوري بالك في الانستغرام نلبسها ونحط لكم اون فوتو في الانستغرام. هيا لا روب لي في كيما قلت لكم. شوفوا لي مونش يجي فيها هنايا صدر هكا، تجي هكا كيما قال لي راهم صدر لا طوندونس. وهنايا كيما قلت لكم هنا دايرين هنايا باش تعقديها وتجي طويله اللي فيها قاعد تجي طويله وتجي شابه في لبستها. سانسيرمون تجي شابه في لبستها، طويله بزاف صدر ماشي طويله تاع لي زعما تغبنك، او كونترير مي طويله. La deuxième robe les filles اللي شريتها هاد لا روب شريتها اون روب بلانش لونغ تاني. انا نبغي بزاف صدق نلبس لي روب لونغ وجايه ابغوتير كيما كتشوفوا. عندك نلبسها مع جيلي، نلبسها مع جيلي شفتها في لا كولور بلانش بتجيني مع كاع لي جيلي اللي عندي. وهنايا سور لو كوتي لي دو كوتي داين هكا دي فلور بالبغودري هكا. وهذه شريتها مع المغازان في السونتر فيل. لو بري تاعها شريتها 1000 دينار، شريتها 100000. جاتني ما جاتنيش باتلي ماشي غاليه، سي بور سا شريتها 1000 دينار باتلي سي ان بون بري سي بون افير. هذه بور لا دوزيام روب اللي شريتها. بور لي روب انتيريور لي في ولا بدعيات هاد الخطره شريت 3 سدير ليتي كومبلي من جوان حتى دروك ما دوت شي 3 بدعيات. بيان سور ما شفتهمش انصومبل اشاك فوا كنت نشري وحده. هذه شريتها في ديبي تاع موا جويي. شريتها في الكوراي كيما كتشوفوا هذا الموتيف فام افريكان. هذا راه تري توندونس دايوغ يعيطوا له ماما افريكا. سدير لو كنت تدخلي عند ماغازان تقول له عندك روب انتيريور ولا بدعيه ماما افريكا يعرفها، سدير راها بارتو. انا شفتها من لاباستي فاصون كاع البدعيات اللي غادي نوري لكم ابا وحده اللي ما شفتهاش من لاباستي شريتها من نوتر ماغازان، شريتهم من لاباستي. هنا تحت شوفوا كي جاي هنا هذا سدير ديالها هذا طابعها التيشي تاعها بارد وجاي في الكوراي لي في. وكيما قلت لكم فيه اون فام افريكان هنا بلي بيير كيما كتشوفوا. عجبتني الموتيف فام افريكان ماراش لا مود غير عندنا في لوروب تراديسيونيل سدير كيما البدعيات مي على مود ميم في سدير في دون لو موند انتير على مود تلقاي دي بول كيما تدخلي شيئين ولا تلقاي دي بول هكا دي تي شيرت فيه هكا الموتيف تاع اون فام افريكان. دو فاصون لا تري توندونس. وهنايا فيه هذا باش كيعيطوا له هنا عند لي مونش وهنا عند الموتيف تاع لا فام تاني داير هكا. وشريته 1000 دينار. شريت بدعيه شريتها 1000 دينار من لاباستي. ابخي لي بري هادوك هما تلقاها 1000 دينار على 1200. وهذه شريتهاش قصيره شريتها طويله. توجور في بدعيات شريت هذه بدعيه شريتها توجور من لاباستي موتيف كليوباتر جايه غوز فيشيا. هذه جايه قصيره ما دي انا قصيره ما جاتنيش قصيره بزاف مي هي تجي قصيره ما تجيش طويله سدير تجي قصيره. تجي نورمال بوغ اون فام تجي طويله بزاف تجيها تحت الجنو مي انا ما جاتنيش عند الجنو جاتني شويه هاوده وتجي ستاندار. وهنايا دايرينها هنايا هكا حزام هكا باش سدير اجوستي على لاطاي تاعك. هذه بوغ اجوستي دايرين هاد لو كوتي ودايرين هاد لو كوتي هايا تاني بوغ اجوستي على حساب لاطاي تاعك. وكيما قلت لكم شريتها من لاباستي شريتها 1000 دينار غوز فيشيا. هذه بوغ دوزيام بدعيه. دوك نوريكم لا تروازيام ونكمل لكم. لا تروازيام بدعيه لي في شريتها مع المغازان سموه بام مراكش. نقول لكم لي في اللي تبغي لي تريك تراديسيونيل جلابات لي كافتون بدائيات تلقاو عنده دي ميرفي. انايا رحت عنده جاي في حتى انيق ماشي داخل في انيق سونط كوميرسيال انيق مي جوست ا كوتي سونط كوميرسيال انيق. يبيع دي تريك فريمون شابين كلاس بيان سدير تدخلي عنده سدير دي بياس اونيك بالي
ما يجيبش صوالح كيما لي زوط ماغازان. عجبوني عنده جالب شابين، عجبوني عنده لي كافمون شابين، عجبوني عنده بدعيات يعني شابين. هاد البدعيه فيها شحال من كولور، وانا عجبتني في النوار. شريتها 1600. 1600 فيها هنا الخدمه كيما هكا، تكون نقرب لكم هكا باش تشوفوا لا طاي ستاندار. 1600 كاين تاع 2000 كيما هكا مي بلو شارجي 2500. صدق كاين شحال من موديل شحال من موتيف. انا عجبني هذا الموتيف اللي جاي كيما هكا، ولا هذا الموديل جاي كيما هكا. شوفوا هنا ثاني كاع لو تور حتى لتحت، جايه طويله ما جايش قصيره لتحت، مخدومه هكا كيما هنا. وثاني عند لي مونش دير هاي هنا تدير تكون لكم في هنايا. هذه لاصقه مع المونش، سيتي هذه لاصقه مع المونش، وهذه جايه من تحت. فلبستها تجي شابه بزاف. وكاين شحال من كولور. لو بري تاعها كيما قلت لكم لي في 160 1600. وضربوا طلع عنده ما غاديش ندموا. المهم هذه هي البدعيه تاعها اللي شريتها هذه الخضراء، سيتي هذا الصيف شريت 3. دوك نوريكم سيتي لي مول ولا لي طون اللي شريتهم. لا بروميير مور اللي شريتها هذه، شريتها من سونتر فيل مع المغازان اللي يدير دي ستوكاج. شريتها 500 دينار 50000. وراهم طوندونس نورمالمون هاد سيتير هاد لاكوب تاع لي مور راها طوندونس. نورمالمون سي ايرميس، سيتير ايميتاسيون ايرميس. موديل هو البروميير اللي خارجه سي ايرميس. وهنايا جايه ترونسبارون، جايه شبه لبستها. وفيها هنايا كاين بيير، وكاين بليزيور كولور. انا عجبتني في الاورانج. هذه شريتها 50 كيما قلت لكم لي في 500 دينار بور لا بروميير. نوريكم لا دوزيام. بور لا دوزيام لي في هذه هي شوفوا راها طوندونس بزاف بزاف بزاف. كاين بليزيور هنايا، كاين جو سامبل، كاين جو ترانسبارون، كاين جو مهم، كاين بليزيور. انا عجبتني هذه. شريتها من لاباستي لي في جايه روز هنايا روز باستيل، وهنايا فيها دو روز دو فير، وهنايا كاع راهم هكا يجوا فيهم لي ستراس. لو بري تاعها شريتها 1000 دينار. هي تاع الدار مي مالغري سا الي ان بو شير باسكو لي طوندونس. شريتها 1000 دينار. وكاين غوص فليو، كاين فيغ فليو، هذوك فيهم تاني بزاف كاينين. انا ما عجبتنيش في الفليو، عجبتني في هذه لا كولور باستيل كيما قلت لكم لي في شريتها 100 دينار. دروك قال لي في ان برودوي خاطي سيتي خاطي فيتمون شريته جوست ابري اللي درت لكم لا فيديو تاع مي ديرني زاشا كوسميتيك. نوريه لكم وتكمل لا فيديو ان شاء الله. بغيت لي في نوريكم هاد لا موس بوغ بوكلي لي شيفو. انا دابيتود نشري لا مارك لوريال، كان يجيبوها كابا وقليله مي كنت نجبرها كوميم، مي هاد الخطره ما جبرتهاش. لقيت هاد لا موس سي مارك اسبانيول، قعدت نقرا لا مارك اسبانيول، وشريتها 700 دينار عند ماغازان في لاباستي. pour les filles qui cherchent plutôt, c'est-à-dire pour boucler les cheveux, une mousse bien. هذه جاتني bien, c'est-à-dire جات لي bien والشعر يقعد toute la journée bien. ولا موس c'est-à-dire فيها 200 هيا 200 مليلتر وكاع شدت لي. c'est-à-dire d'habitude الاخرين كيما لوريال كتدي لي حتى 10 فوا، هذه ثاني كيما لوريال شدت لي. le plus important que elle est disponible في لاباستي في ماغازان في لاباستي اللي يبيع كوسميتيك. هذه باش نقولها لكم. وهذا ما كان اللي فيه، وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله ممكن تاني نكون عطيتكم هكا دي بون ادريس باش تشرو نتوما تاني الا مازال ما شريتو، وتكون عارفوا لي بري تاع لي زارتيكل سورتو بدعيات هكا يكون عندكم اون ديال لي بري تاعهم. وهذا ما كان لي فيه. وما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم وديروا لي قولوا في الكومونتير شي عجبكم. وبور لي في اللي لا بروميير فوا تدخل وشافت لا فيديو تاعي وعجبتها، نقول لكم افون دو سورتير لي في ما تنساوش بور مونكوراجي ابوني ا ما شين
وتاني اللي بغيت تتبعوني في الانستغرام، عندي من كونت انستغرام اللي هو ديجا دي زد. وهذا ما كان لي فيه، وتهلاو في رواحكم. على بروشين، باي باي.